السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله عندنا واحد ليكزيرسيس اللي غادي نخدمو فيه وغادي نشوفو فيه لا ميثود ديال ترانسفورماسيون نورتون تيفنان. هاد ليكزيرسيس يا اخواتي اش كيقول لنا؟ يقول لنا utiliser les transformations Norton-Thevenin pour déterminer le courant dans R4. عندنا هنا واحد السيركوي كومبلكس اللي هو اللي خدمنا في تيوريم دو نورتون. غير هنا غادي نستعملو هاد لا ميثود ديال ترانسفورماسيون نورتون تيفنان وغادي نشوفو لي فالور واش هما غيخرجوا لنا بحال او نو. هنا دابا الطريقه اللي بغينا نديرو هو اننا غادي نشدو هاد السيركوي كومبلكس ونحاولو نبقاو غاديين معاه بهذه الطريقه ديال ترانسفورماسيون نورتون تيفنان حتى نحصلوا على سيركوي سامبل، سوا سيركوي سامبل نورتون سوا سيركوي سامبل تيفنان. المهم حنا غادي نحاولوا نبسطوه. اوكي دونك هنا شنو كنلاحظوا في هذا السيركوي وداك السيركوي باردون لي سامبل اش كيكون فيه؟ كيكون عندنا فيه واحد لا شارج بطبيعة الحال ويخصنا واحد ريزيستانس وواحد الجينيراتور، يعني 3 ديال الحوايج اللي غادي يخصونا فيه. هنا الحاجة الأولى اللي عندنا اللي هي لا شارج R4 وهادشي كلشي اللي باقي هنا خاصو يرجع لينا على شكل ريزيستانس وجينيراتور. داكشي اللي غادي نحاولو نديرو. دونك هاد السيركوي اش كنلاحظوا فيه؟ كنلاحظوا ان عندنا فيه واحد جينيراتور دو كورون اون باراليل مع ريزيستانس. دونك اوتوماتيكمون واش كيطيح لينا في الفكره ديالنا؟ هذا عندنا على شكل سيركوي سامبل ديال نورتون. دونك هذا نقدروا نشدوه ونحولوه على شكل سيركوي ديال تيفنان وهذاك الشيء غادي نحاولوا نديرو هنايا. دونك هذا السيركوي غادي يعطينا اشنو؟ غادي يعطينا هاد البارتي الاخرى اللي باقا هنايا غادي نخليوها كما هي. هاد جوج بوحدهم اللي غادي تشونجا، يعني هادو غيبقاو كما هما. غادي نرسموهم هنايا. ها هي ار 2 لي فالور ما غاديش نعاود نكتبهم حيت راه كتبناهم باينين. هنا ار 3 وهنا لا شارج ديالنا اللي كاينه اونتر لي بوين ا اي بي. هادي لا شارج R4. بالنسبة لهادو اش كنا غادي نديرو؟ نحولهم على شكل R تيفنان، على الشكل ديال السيركوي دو تيفنان. دونك هادي اللي هي بحال الشكل ديال ريزيستانس نورتون، الا حولنا ل R تيفنان غتطلع للفوق. هنا اللي غادي نديروها، يعني هذيك R1 غادا تولي هنايا، ها هي R1. وبالنسبه لهاد الجينيراتور دو كورون اش غادي يولي؟ غيولي جينيراتور دو طونسيون، بحيث ان هادي اي اللي خارجه منه نعتبروها حنا في السيركوي ديالنا بحال اي نورتون. دونك اي نورتون باش تولي او تيفنان اش قلنا كنديرو؟ كنضربوها في ريزيستانس. لو كورون الا ضربناه في ريزيستانس كيعطينا لا طونسيون. دونك غادي نضربوها في R1. هاد اي نضربوها في R1 وغادا تعطينا جينيراتور اللي كنا كنسميوه في السيركوي سامبل ديالنا تاع تيفنان او تيفنان. دونك هادي غتخرج لنا فيه لا فالور، غادي نكتبوها هنايا لا فالور، غادي يكون مزيان الا كتبناها. دونك هاد او شحال غادي تكون كتساوي؟ تساوي هاد 10 ملي امبير اللي عندنا هنا مضروبه في 270 اوم اللي هي شحال؟ 2700 ملي فولت. و 2700 ملي فولت هي 2.7 فولت. دونك هذا هي لا طونسيون اللي غادي تكون عندنا خارجه من هذا الجينيراتور دو طونسيون. لي طابطبه الثانيه اللي عندنا شنو هي؟ هي هذا السيركوي غنسامبليو فيه، غادي نسامبليو فيه بحيث اش كنلاحظوا ان هاد R1 اون سيري افيك R2. دونك هادو نقدروا نجمعوهم. دونك R1 شحال عندنا في لا فالور ديالها؟ 270 هنا، و R2 عندنا 220. دونك 220 زائد 270 غادي تعطينا واحد ريزيستانس هنا مجموعه
غادي نكتبو عليها لا فالور ديالها ديريكت، ولا غادي نسميوها مثلا R1 2 كتساوي 470 اوم. بالنسبه للريزيستونس الاخرى اللي عندنا سامبل عاديه، غنخليو السيركوي ديالنا عادي. هنايا بوان ا بوان بي، وهنا لا شارج R4. اوكي، وهنا بالنسبه للجينيراتور ديالنا غيبقى جينيراتور دو كورون، يعني حيت غير جمعنا لي ريزيستونس. اش كنلاحظوا بالنسبه لهذا السيركوي؟ انا باقي عندنا اش كنلاحظوا؟ باقي عندنا هنا جينيراتور، باقي عندنا هنا لا شارج R4، وباقي عندنا هنا جوج ديال لي ريزيستونس، وعندنا جينيراتور. حنا اش بغينا واحد واحد الريزيستونس اللي تبقى لينا هنايا، شارج وريزيستونس وحده وجينيراتور واحد. دونك هذا غادي نسامبليو فيه. اش غيعطينا؟ اش كنلاحظوا؟ هذا بحال تيفنا، سيركوي دو تيفنا. دونك غادي نحولو على الشكل ديال سيركوي دو نورتون. هاد الريزيستونس اللي هنا هي ار تيفنا، دونك الا بغينا نحولوها لنورتون غنديروها اون باراليل. هنا السيركوي ديالنا مرتهق، قبل نرسمو ديال نورتون غنخليو السيركوي الاخر اللي كاين في الجهه الاخرى كما هو. اوكي، هنا لو بوين ا اي لو بوين بي. بالنسبه لهاديك ار 1 2 غادي نديروها هنايا. وبالنسبه للجينيراتور اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا واحد الجينيراتور دو كورون. هذا راه 2.7 فولت. دونك وهاد R1 هي هادي، دونك هادي راه 470 اوم، والاخرى 100 اوم، والاخرى 100 اوم. بالنسبه لهاد الجينيراتور شحال غادي تكون خارجه لينا منه؟ شحال لو كورون غيكون خارج لينا منه؟ العلاقه اللي قلنا كنديرو او تيفنا بينا نحولوها ل نورتون. اش غادي نديرو للطونسيون؟ الطونسيون اللي بغينا نحولها للكورون غنقسموها على ريزيستونس، دونك غادي نقسموها على هاد 470. الا شدينا 2.7 فولت وقسمناها على 470 غادا تعطينا في الكالكول ديالنا 5.5 ملي امبير. يعني هذه هي القيمه اللي غادا تعطينا 5.5 ملي امبير. وهنا تعطينا 470 وهنا 100 كما قلنا، وهنا 100. مزيان. من هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نعاودو نبسطوه اكثر. بحال اش كنلاحظوا هادي اون باراليل مع هادي، دونك نقدروا نجمعوهم. دونك الا درنا في الكالكول ديالنا ديال باراليل اش غادي يخرج لينا؟ غتخرج لنا واحد ريزيستونس كاينه تما ياك على هذا الشكل. وفي الكالكول ديالها الا حسبنا هنا بعدا اش كاين؟ كاينه لا شارج ديالنا اونتر ا اي بي، وهنايا كاين عندنا جينيراتور ديالنا نيت اللي هو 5.5 ملي امبير. وهادي الا جمعناهم بجوجهم غادي يعطينا في الحساب ديالهم 83.05. وهذه راه هي اللي كنا لقينا في ليكزيرسيس ديال تيوريم دو نورتون. ار ان ها هي، وها هو لو كورون اي ان، وها هي لا ريزيستونس ار 4، وكيبقى لينا هاد لو كورون اي اللي داخل ليها. هاد ار ان اللي لقينا دابا هنايا راه هي اللي لقينا في ليكزيرسيس ديال تيوريم دو نورتون. وهاد اي ان اللي كتساوي 5.5 هي نيت اللي لقينا في داك ليكزيرسيس. دونك كيبقى لينا هاد اي 4 كنجبدوها. اي 4 اش كنديرو ليها؟ كنديرو ليها العلاقه ديالنا ديال ديفيزور دو كورون. اي 4 est égal à Rn sur Rn plus R
4 فوا طونسيون كبيرة هي اي ان، وكنحسبوها صافي. وبهذه الطريقة غادي نكونو حسبناها بلا ميثود ديال ترانسفورماسيون نورتون تيفنان. يلا شكرا بزاف على حسن المتابعة، وكنتمنى نكون فتكم في هذا الفيديو شويه. وكما كنقول لكم، الا كان عندكم شي اقتراحات ولا ملاحظات ما تنساوش تخليهم ليا في كومونتير لتحت، ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش على خوكم بشي جيم وتابوناو وشي دعاء طيب. يلا كان معكم خوكم نيرو من قناة نيرو أكاديمي، وما توفيقنا إلا بالله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله وآله والأحبة.